مرحبا، نقدم لكم اليوم 5 حيوانات تحل ألغاز جرائم القتل. من المعروف عن طبيعتهم الممتعة وأعمارهم الطويلة، إلا أنه في عام 2001 امتلك شاب يدعى كيفن بوتلر ببغاء وقام بتسميته باسم لاعب السلة الشهير لاري بيرد بسبب عشقه له. وعندما كان جالسا برفقة الببغاء اقتحم بيته سارقان وقاموا بالتعدي عليه ومن ثم قتله. على إثر ذلك هاجمهم الببغاء وقام بنقر أحد السارقين ويدعى دانييل توريس، إلا أن الببغاء تم قتله. وعندما أتى المحققون وجدوا الدم على منقار الببغاء وقاموا بتحليله واكتشفوا أنه يخص دانييل، وقبض عليه ورفيقه معه وحكم عليهم بالسجن مدى الحياة. نجح كلب من نوع البيتبول في مدينة سياتل من إيجاد دليل يتعلق بقاتل أصحابه. ففي عام 1996 قتل راكيل ريفيرا وجاي جونسون. حاول الكلب إنقاذهم إلا أنه قتل معهم وتناثرت بقعة من دمه على ثياب الجاني. حاولوا إسعاف الكلب إلا أنه لقي حتفه، وعند الإمساك بالمشتبه بهم قاموا بتحليل الدم فوجدوا أنه يخص الكلب تشيف. وعلى الفور تمت محاكمة كلا من كين لولوالي وجورج توليفانو بتهمة القتل من الدرجة الأولى والعنف ضد الحيوان وإيداعهم في السجن مدى الحياة. أعطت لورينا كل الحب والحنان للقطط والحيوانات، حيث أنها كانت تمتلك محلا لبيع الحيوانات في فيلادلفيا. وفي عام 1989 اختطفت لورين ووجدت ملقاة على جانب الطريق مقتولة بعد 3 أسابيع من اختطافها، ولا يوجد دليل على القاتل. جميع الشكوك اتجهت إلى زوجها، حيث شوهد عند منزل والده يقوم بمسح سيارته، وعند سؤاله ادعى بأنه يريد بيعها، إلا أنهم وجدوا فراء قطط داخل سيارته وعلى ملابسه، وتم التحقق منها وجدوها تخص قطط لورين، وعلى الفور حكم عليه بالإعدام. يعتبر الببغاء العدواني غير مثالي كطائر أليف في المنزل، ولكن كان له دور في الكشف عن القاتل. ففي عام 2014 في نيودلهي تم قتل نيلم شارما في منزلها بوجود الببغاء هيرا، ومرت الأسابيع ولم يجدوا الجاني. وفي أحد المرات تعجب فرد من العائلة لرؤية الببغاء في حالة غضب عند سماع اسم ابن شقيقته أوشوتوش، ومع تكرار الموقف شكت أفراد العائلة فيه وأبلغوا الشرطة بذلك، واعترف أوشوتوش بارتكابه الجريمة وأنه لم يكن يريد قتلها إلا خوفه من أن تتعرف عليه، وعلى الفور تم سجنه. في عام 1985 اجتمع القدر وجرادة في الكشف عن لغز مقتل امرأة، ولا يوجد أي خيوط للجاني الحقيقي، إلا أن المحقق لي جو عالم الحشرات اكتشف حشرة ميتة على جسد الضحية مع فقدان أطرافها. ومع التحريات ضد الأشخاص المشكوك فيهم وعمل الفحوصات اللازمة، وجدت أطراف الجرادة على بنطلون أحد المشكوك فيهم، وعلى الفور جمعت جوف الأطراف ووجدها مطابقة، وتم القبض على الجاني وحكم عليه بالسجن مدى الحياة. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. وإن لم تشاهد هذه الفيديوهات شاهدها الآن.